البنات صافا لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كلكم في احسن الاحوال يا رب. غبرت عليكم غبره طويله، جايه لشي سيمانه تقريبا باش ما دخلتش، ولكن كنت عيانه شويه وعاد مع الحمد لله ترخفات الوقت شويه ولينا كنخرجوا. خرجت قضيت شي حوايج وشي مصالح اللي كانوا كيتسناو، داكشي علاش غبرت عليكم. ولكن واخا هكذاك راني جايبه لكم بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال الوصفات، وان شاء الله جايين في الطريق بزاف ديال لي فلوغ وبزاف ديال الحوايج غنشاركوهم مع بعضياتنا، ونتمنى يعجبكم وتستافدوا. كنقول لكم مرحبا عاوتاني والف الف الف مرحبا بكاع الناس اللي عندي في القناه، وكنقول للناس اللي مازال ما اشتركوش مرحبا بكم، دخلوا ضغطوا على زر الاشتراك، زر الجرس باش تفاعلوا مع اي فيديو ان شاء الله لحتو يوصلكم وتستافدوا منه. نتمنى لي فيديو اللي كنلوح يكونوا كينالوا الاعجاب ديالكم، نتمنى تخليوا ليا دي جيم في لي فيديو اللي كتفرجوا فيهم، وعلاش لا حتى تعاليق زوينين بحالكم اللي كيزيدوا يدعموني ويشجعوني اكثر، باش كل مره كنقدر نوض وندير لكم واحد لا فيديو ولا واحد الحاجه اللي غتستافدوا منها ان شاء الله. اليوم جيت عاوتاني وما جيتش بيديا خاويين، يعني ضروري نجيب معايا شي حاجه. جبت لكم واحد الوصفه غزاله فنه بزاف. هاد الوصفه علاش كتلاقي يعني ما كاين لا حبوب ولا هذا ولا هذا ولا هذا، ولكن وصفه صيفيه بامتياز، يعني وصفه كدار غير فصل الصيف فقط. علاش؟ لانه مثلا جاتك شي خدمه على غفله، خرجتي والنهار تبارك الله مشمش، يعني كاينه الشميشه ما شاء الله، نسيتي ما درتيش لا كرون سولاي ديالك، علاش على غفله خرجتي تشمشي مزيان، يعني خديتي واحد السموريه خايبه ديال الشمس، ماشي برونزاج ولا هذا، ولكن ديك السموريه الخايبه اللي كتزرق الوجه ولا اليدين ولا حتى الرجلين، العنق حتى هو. مثلا مشيتي للبحر تبحرتي مزيان، المهم فوشتي على راسك، قلتي النهار داز بخير وعلى خير، ولكن ملي جيتي للدار لقيتي وجهك ولا حالته يعني سماريتي بزاف ولا هذا، وبغيتي ترجعي اللون الطبيعي ديالك، ما عليك ان شاء الله الا تبعي معايا هذه الوصفه هذه، وان شاء الله غتلقاو عليها واحد النتيجه اللي غتعجبكم. انا متاكده بعدا 100%، لانه كنديرها انا ديما في فصل الصيف، مني البشره ديالي كتشد السموريه والحمد لله كيرجع اللون ديالي الطبيعي. بعدا الوصفه باش زوينه ان حتى هاد المكونات اللي فيها، يعني المكون الرئيسي اللي فيها مكون صيفي، يعني حتى هو كيقول لك انا راني صيفي، انا كاين في الصيف كتاكليني بزاف، اذا دخليني حتى في لي ماسك وفي الوصفات ديالك. المكون كاين في كاع البلايص، يعني كندخلوه بزاف لديورنا في فصل الصيف، اللي هو الخوخ. كما كتشوفوا الخوخ راه كندخلوه بزاف للصيف، يعني فاكهه صيفيه. بزاف منا كيعجبوا الخوخ، المذاق ديالو الريحه ديالو غزاله بزاف، يعني الريحه ديالو كتكون حتى في لي باندوش في لي جالدوش كتكون واحد الريحه غزاله ديال الخوخ فنه، يعني ما كتسخيش بها. اليوم ان شاء الله غندخلوه في واحد الماسك لازاله سمرار البشره، يعني البشره ديالنا ملي كتاخذ ديك السموريه ديال الشمس كنمشيو عند سيدنا الخوخ كندخلوه في واحد الماسك ديالنا، وان شاء الله كيعطينا نتيجه غزاله وفنه وكتعجبنا بزاف. عندنا هنايا خوخه تكون مهم متوسطه الحجم اللي غتقدك، يعني باش ديري الماسك هكا لوجهك ولعنقك وحتى ليديك، يعني المناطق اللي شدات فيهم الشمس غديريها ليهم، وان شاء الله غتلقاي نتيجه من بعد واحد السيمانه ولا هذا، يعني تبقاي ديريها هكا من نهار نهار لا، ان شاء الله غتلقاي نتيجه وغادي يرجع لك لونك الطبيعي، انا متاكده. عندنا خوخه ها هي كيف ما قلت لكم، وغنحتاجوا ياغور طبيعي. جوج المكونات ساهلين بساط، يعني متكونين في اي دار ولا هذا، ما كانوش يعني كتخرجوا تقداوهم، يعني راهم موجودين باش تهلاو في ريوسكم، راه ساهل غير حيدوا العجز. غنوريكم كيفاش نديروا المكونات وهنا معكم. انا رجعت لكم عاوتاني، هنا غادي نوريكم كيفاش غادي نديروا الماسك ديالنا. هنا من بعد ما قطعت ديك الخوخه ديالي، المهم تقطعوها كمربعات صغيره ولا تقطعوها كيف ما بغيتوا، ومن الاحسن يعني يستحب تكون الخوخه شويه طيبه، يعني باش كتكون سهله حتى في الخلط اولا في ملي كنخلطوا المكونات. هنا غتقولوا لي كيفاش غتخلطوها، واش غتزيدي عليها الياغور طبيعي وغتمعسيها بالفورشات؟ لا، لا معستها هكا بالفورشات يعني غيبقاو دوك بحال داك الخوخ ما مطحونش مزيان يعني ما مخلطش. من الاحسن انا الطريقه اللي كندير كنخلطو في المولينكس، يعني في واحد الميكسور اولا خلاط كهربائي، كندير المكون هادشي اللي عندي ديال الخوخ. بالنسبه لي انا كيف ما قلت لكم كندير مكونات شويه، كندير شويه في الخليط اكثر، لانه كندير وجهي وعنقي وحتى يديا، وكندير معايا حتى لختي ولا ماما ملي كيكونوا في الدار.
هذا الشيء هنا تقريبا عندي خوخه شويه كبيره، غادي ندير واحد المعلقه كبيره حتى المعلقه ونص ديال الياغورت طبيعي، وغادي نخلط داك الخلاط الكهربائي. يعني من بعد غادي نوريكم كيفاش كيجي الخليط، وان شاء الله يجيكم ساهل. حتى ملي كتبغي تطبقيه على وجهك وهذا كيكون ساهل، يعني كيكون بحال كريم، ما كيكونش هكا بحال غماء ساهل بالفرشات، كيبقى داك البقايا ديال الخوخ شادين، يعني ما مطحونينش مزيان. نخلطوا وهنا معكم. قلت لكم من بعد ما طحنت المكونات ديالي وكيعطوني هذا الخليط هذا اللي كيكون تقريبا راه بحال واحد الياغورت ديال الخوخ كيف ما كنشريو كيكون جاهز تقريبا، راه بحال كعرفتيو الريحه ديالو يا البنات فنه يعني كطلي لوجهك وانت كتستمتعي بديك الريحه ديال الخوخ. يعني انا متاكده الماسك او الوصفه غتعجبكم بزاف بزاف بزاف. ما تنساوش ليا دوك لي لايك الزوينين ديالكم، ما تنساوش ليا التعاليق الا اي وحده عجبتها شي وصفه ولا عجبها شي فيديو ولا شي حاجه ما تبخلش عليه بواحد التعليق، يعني فضل منها. ونشكرها بزاف من بعد. وانا اي تعليق كيوصلني راه كنجاوب عليها البنات. مرحبا بكم والف الف مرحبا. هنا صافي يعني خلطته، راه كيجي بهذا الشكل، كيجي هكا يعني خليط متجانس، ما كيجيش خفيف ولا ثقيل، كيجي عادي بحال الياغورت تقريبا اللي كناكلو ديال الخوخ. هكا كيجي وحتى في الريحه وحتى في كل شيء. يعني هذا راه نقدر ناكلو دابا، نزيد عليه غير شويه ديال السكر وناكلو البنات، ولكن لا، انا محتاجه لوجهي لانني فعلا هاد الايام ما تخرجت وحتى شويه ديال السموريه في وجهي. وهذا دابا الماسك انا كنقول لكم لوجهكم ولعنقكم، يعني اي ماسك ديروا لوجهكم ديروه معكم حتى لعنقكم، يعني باش كتوحدوا حتى اللون، ماشي الوجه كيتنقى ويتصفى ويبيض ولا هذا وكيبقى العنق في اللون السمر. يعني ديما اي ماسك ديريه لوجهك وديريه معك حتى لعنقك باش كيكون توحيد اللون. شاط لك من الماسك كيف ما كنقول لك ديما الخليط شاط لك منه، طلي يديك حقاش الايدين البنات راهم كيهدوا السموريه بزاف، سورتو انا كيبقاو عريانين. مازال الوجه راه نقدروا نديروا ليه اكرون سولاي، ولكن الايدين راهم كيبقاو عريانين، يعني كيهدوا السموريه بزاف. لهما الرجلين ان شاء الله جايبه لكم وصفات غزالين، واحد الروتين باش نتهلاو في يدينا او روتين باش نتهلاو في رجلينا. غير ما تبخلوش عليا بلي زابوني ديالكم، ما تبخلوش عليا بدوك التعاليق ولا جام زوينين، وان شاء الله عندي بزاف ما نعطي. نتمنى نكون كنفيدكم، نتمنى يكونوا لي فيديو ديالي كتستافدوا منهم، يكونوا وصفاتي ساهلين وبساط وخفاف بزاف على قلبكم. شكرا بزاف على الدعم ديالكم. غادي نقول لكم السلام عليكم. الماسك ديروه على بشره نقيه، يعني غسلوا وجهكم مزيان ودهنوه، خليوه حتى ينشف على خاطره.